اليوم مقطعنا عن احد الشباب الطموحين، فتح سيارة يبيع بيها اكلات سريعة، واني وعدته اذا الاكل ماله طيب راح انشر هذا المقطع. شنو راح تسوون اول شيء؟ لفة صاج شاورما سورية. بلش بيها، ايش راح تخلي اول شيء؟ تومية، طرشي. اهم شيء طرشي، كثر لي طرشي. يلا الدلال. فدوى عمرك. نفس الشاورما. وهي اللذعة، هاي الصلصة عن الشاورما. اخر شيء تنكبس الصاجية. وهذا الشكل النهائي للصاجية، وكان سعره فقط 1500. وهسه اجى وقت نجرب الشاورما ونعطيكم راينا بالطعم. وبعد رحنا للمرحلة الثانية للبرجر. أول شيء يخلي الكاتشب، وبعدين يخلي الخس، والنوب يخلي الطماطة شوي فوقها، وبعدها البصل، وبعدها نجيب قطعة اللحم اللي